سلام la famille. بما ان اليوم روبو ما خدامش، اقترحت على الوالدة باش نمشي انا وياها السوق حد حرارة باش ندوز انا وياها واحد النهار spécial. والانسان هو اللي يخرج مع والديه ويبدل الجو مرة مره، حيتاش الرباح من الوالدين والخسران من الوالدين. كنتمنى تكملوا la vidéo من الاول حتى الاخر، حيتاش فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، ونخليكم مع الاجواء ديال السوق كيفاش جازت. بالصحة والراحة الوالدة. الصحة وليدي. اخوان جينا لواحد القهوة، جبنا الحيمات وشويناهم، راكم عارفين الا جيتي للسوق ضروري ما تجيب تاخذ الحيمات وتشويهم. وهاد القعيده مع الوالدين الاخوان هي سلام، واللي عنده شي والدين الله يخليهم ليه، واللي ماتوا الله يرحمهم في هاد النهار. المهمة هذه بدي عليه بدي عليه بزاف. عليك. قالت لك انا راضي عليك بزاف. الله يجعل ربي ودي يحلك بحالك. انا بغينا لقطة بحالك. الله يحفظك ليا. غطي شو هذا؟ هذا لقطة. انا راضي عليه الدنيا والاخرة ما فيه ربح. الله يحفظك شو هذا؟ هذا راه تاع القرقع ما بحالك. الله يحفظك. الله يزين سعدك. اللهم الواحد خاصو يكون القراب والدقراقه. الله يحفظك. الله يكمل. الله يحفظك. الله يسترك. اللهم. من بعد ما جيت من السوق اليوم الحد الاخوان راكم عارفين ضروري من شي ماتش، والكره راه في الدم. نخليكم مع الاجواء ديال الماتش كيفاش جازت. من بعد ما ساليت ديك الماتش ضربت بواحد التدويشه، ودابا غنمشيو عند واحد الصديق يلاه حل واحد المحل جديد. غنخلي لكم localisation في هاد la vidéo، راه عنده حويجات زوينين، واللي بغى يتقدى شي حاجة مرحبا به. حتى حنا درنا الباروك وخدينا من عنده واحد serviette. المهم قولوا لي بالصحة والراحة، وقولوا لي كيف جات الحطيطه. وكنتمنى يعجبكم mini vlog، راه غنخلي لكم ال lien ديال اليوتيوب وال lien ديال الانستغرام، راه كنخلي فيه ستوريات ديالو. نتلاقاو vlog جديد ان شاء الله.